كره القدم وقت تمشي تعمل انت الهجمة المركزه، يلزم يسرعوا في التمريرات بلمسه واحده، لمستين اقصى شيء. هذا هدف المنتخب الاردني، هدف نعيمات. شوف شعمل، اللمسة الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، يسدد. نقول لك هذه اغلاط فردية نتاع اللاعبين. normalement ما ينجموش في المنطقة هذيك يدور ويشوط بالطريقة هذيك. يلزم المحاصره تكون لصيقه. خلاو له نوعا ما l'espace باش ينجم يعمل ال geste technique هذاك. ولكن الاشكالية في الشوط الاول النسق ما كانش قوي ياسر، معناتها بدات تدريجيا في ربع ساعة الاخرى تحركت المنتخب التونسي. وشفنا الهجمات ولات من اليسار لليمين، وهذه اهم حاجة هنا. enfin وقت تشوف انت تقريبا نص ساعة لعب لعبنا على الجهة اليسار، اول مرة وقت بدلنا لعبنا على اليمين، وبالعيوني بالخاصيات نتاعو، بالتوزيعات نتاعو الممتازه، ما ينجم يكون كان علي العابدي. كانت باش تكون ciseaux هي، ما خرجتش عليه، donc العابدي كان نقل. ولكن اهم حاجة نقول لك بصراحه، هو وقت نرجعوا في المباراة كيما هكا ما ينجم يحكي كان دفع معنوي للشوط الثاني باش يكون في طبعا نسق اخر. هاي سي رضا، رايك الفني في هذا.